كل الناس اشتقت لك. طبعا. اخبارك ايه؟ حبيبي طمني عليك. ثيابك حلوين على فكرة، لونهم حلو. انا نجماوي كمان معلش. كان لازم اقول له هيك. كان حاطط بجيبته المحبس وطلب ايدي قدام الناس. يا سلام. كثير الدور صعب وكثير بده energy. قصة حب حلوة واقعية، حياة كل انسان. لانه قعد بين ايادي امينة، يعني الحمد لله. نادي النجمي موجود ليكون بطل. كم حرف شا فابي؟ شوقك شق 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 الشوق، شوقني من شوق على شوق. بيت الكل مع عادل كرم. هلا عم تاكلي من هاي؟ شو هيدي؟ ما شفتي مثلا في بسينة عم تاكلي منها؟ روح إذا بتريد. الجمعة 9:45 المساء على ال MTV.